الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. المائدة. أيها المستمعون الكرام وضيوفنا العظام، أيها المستمعون الكرام والضيوف العظام، هذه آيات قد نزلت بواقعة أحد، وكانت في السنة الثالثة من الهجرة، أي في آخرها، ولكنها وقعت هنا في سورة المائدة بعد نزولها. فهذه الآية هي الناسخة لإباحة الخمر، ويروى في سبب نزولها أن ملاحاة كانت بين سعد بن وقاص ورجل من الأنصار، سببها شرب خمر في ضيافة له. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه: الخمر وجميع الأشربة التي تسكر والميسر القمار كانوا يتقامرون به في الجاهلية. قال أبو حيان: ذكر الله سبحانه وتعالى في الخمر والميسر مفسدتين، أحدهما دنيوية والأخرى دينية. فأما الدنيوية فإن الخمر تثير الشرور والأحقاد وتؤول بها إلى التقاطع، وأما الميسر فإن الرجل لا يزال يقامر حتى يبقى سليما لا شيء له، وينتهي إلى أن يقامر حتى على أهله وولده. وأما الدينية فإن الخمر لغلبة السرور والطرد بها يلهي عن ذكر الله سبحانه وتعالى وعن الصلاة، والميسر سواء كان غالبا أو مغلوبا يلهي عن ذكر الله سبحانه وتعالى. أيها الإخوة، إن الخمر والميسر كلاهما من عمل الشيطان، وإن الشيطان يريد إغواء الإنسان، وكل ذلك يشير إلى خطر وضرر. وقد جاء في الخبر عن الصادق الأبر صلى الله عليه وسلم: حدثنا وكيع عن عبد العزيز بن عمر عن أبي علقمة مولاه وعبد الرحمن بن عبد الله النافقي أنهما سمع ابن عمر يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه. سنن أبي داود: باب العنب يعصر للخمر، رقم الحديث 3674. وحدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر وكل مسكر حرام، ومن شرب الخمر في الدنيا فمات وهو يدمنها لم يشربها في الآخرة. سنن الترمذي: باب ما جاء في شارب الخمر، رقم الحديث 1861. فنعوذ بالله من الخمر ومن كل عمل لعن به رسول الله صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.